يا أهلا بكم في قناة أميرة الديكور. وش راكم؟ إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبأحسن حال. اليوم راح نحكي على حاجة تهبل اللي هي فن ترتيب سنوات الضيافة. بزاف فينا يركزوا على القهوة والقاطو، بصح الصح كامل راهو في طريقة التقديم، لأن السنيوة هي الواجهة الأولى للضيافة في دارنا. في فيديو اليوم شوفوا الصور اللي حضرتها لكم، وراح نشارك معكم أسرار ترتيب السنيوات باش داركم تبقى قمة في الرقي والأناقة، بأدوات بسيطة كامل عندنا وبلمسات صغيرة تبدل كامل المظهر. وإذا أعجبكم الفيديو نتمنى تعملوا إعجاب وتشتركوا في القناة. شوفوا الصور كيفاش التلاعب بقطع الديكور الصغيرة كما الشموع أو المناديل المعطرة يخلي السنيوة تنتقل من مجرد وسيلة لتقديم القهوة إلى قطعة فنية تزيد في جمالية القعدة. شوفوا خواتاتي، باش السنيوة تجيكم متولة ومتحوفة لازم نتبعوا قاعدة التناغم. أول حاجة المفرش الناط لازم يكون يخرج على لون الطقم، والأبيض دائما يعطي نظافة وفخامة. شوفوا الصور كيفاش اللون الأبيض يبرز جمال الفناجل. ثاني حاجة الترتيب، القطع الكبيرة حطوها دائما في اللور ولا في الوسط، والقطع الصغيرة كما الفناجل خلوها دائما للقدام باش ما تغطيش على جمالية الطقم. وما تنساوش اللمسة نتاع الصح اللي هي اللمسة الخضراء. شوفوا الصور هنا كيفاش غصن صغير من نبتة طبيعية بدل الحالة كامل ومد روح للسنيوة. وتفكروا مليح، مش لازم السنيوة تكون غالية. شوفوا الصور كيفاش سنيوات بسيطة بلمسة يد ولا تبان وكأنها من أرقى المحلات. كل شيء يرجع لذوقكم. وفي نهاية فيديو اليوم نتمنى نكون قدرت نفيدكم بهذا الفن البسيط اللي يضيف لمسة سحرية لداركم. لازم تعرفوا باللي الذوق ماشي بالدراهم، الذوق بالترتيب واللمسة اللي تديريها بيدك. شوفوا الصور مليح وخذوا منها أفكار وجربوها في دياركم، لأن الضيف ما يجيش يشوف واش عندك، يجي باش يحس بالترحيب والتقدير اللي تقدميه من خلال هذه التفاصيل البسيطة. هكذا نكون كملت معكم فيديو اليوم، نتمنى يكون عجبكم واستفدتوا منه. تهلاو في رواحكم ونتلاقاو في فيديو واحد آخر وديكور جديد بإذن الله. إلى اللقاء.